هاد مالين الماطر البوليسي كيقول لك وقف وكيهربوا، ولكن الفالطه ديال النيابة العامة اللي كانت اصدرت واحد الدورية وقالت بان ممنوع باش تتبعوا يا الدرك الملكي ولا الامن الوطني تبعوا شي واحد هربان. بغيت نعرف هذه فين كاينه في شي دولة من غير المغرب. اسبانيا سير هرب ال Policía Nacional ولا ال Guardia Civil، هادو الدول نمشيو حنا الدول الديمقراطية. فرنسا سير هرب لهم. انجلترا سمحات البوليس الا هرب لك شي واحد دخل فيه بالطوموبيل، يعني بالموتور ولا دار شي فضيحة دخل فيه بالطوموبيل وما عندكش مشكل. امريكا سير هرب للبوليسي كيجبد الفردي. امريكا اللاتينية، البرازيل، فنزويلا، فين ما مشيتي انت غير خمم تهرب للبوليسي كيقتلك. اللي غادي يهرب للبوليسي هو اللي عنده ما يخبي، يا اما recherché على شي جريمة، قتال، اغتصاب، اللي بغى يكون. اللي غادي يهرب للبوليسي هز الممنوعات، ياك ما القرقوبي، ياك ما الحشيش، ياك ما شي مصيبة كحلة. حنا البلد الوحيد اللي كتلقى الطوموبيل ديال البوليس يمكن يكون ولي الامن، يقدر يكون العميد، يقدر يكون كيما بغى يكون، واقف الضوء الاحمر وقدامه مالي المطر هربانين حارقين الضوء غاديين، ما كيقدرش البوليسي يدوي. هذاك الشيء علاش كتشوفوا عدد الوفيات، الاحصائيات كاينين ديال نارسا، عدد الوفيات كبيرة كلهم صحاب الماطر. كتمشي للسبيطارات عدد كبير ديال الناس المصابين حوادث سير صحاب الماطر. وهاد الافة انا نسميها افه مازال ما بغاش تحبس، والدولة خايفة باش ما تطبق القانون، باش اي واحد هرب انتبعوه النهار يطيح يموت يطرى اللي بغى يطرى شغلو هذاك يتحمل مسؤوليته. البوليسي ولا الدرك الملكي ملي كيحبسك كيقول لك غير الاشارة وقف، كنجي نوقف، ما عندي ما نخبي، ما عنديش l'assurance، علاش غنهز داك الموتور بلا assurance؟ حماية لك وحماية للناس اللي كيستعملوا الطريق. ما عنديش ال casque، راه البوليسي ملي غادي يدير لك الغرامة راه لسلامتك. كتشوفوا شي براش اش كيديروا بالماطر، للاسف اللي كيتشدوا هو شي واحد راجل كبير غادي لخدمته ولا داك الميطير ولا شنو، كيشدوا اجي لهنا ما عندكش هادي ما عندكش هادي. علاش هذيك ما عندكش اصلا؟ موطوري بوريقاتو نخرج به، ما عنديش، ما عندي ما ندير، صافي. هاد الفيديو هادي خص الدولة تراجع الاوراق ديالها. الغريب في هادشي، في هاد الفيديو لما نشرته شافوه حوالي 300 الف واحد غير في فيسبوك. واش كتعرفوا 99% ديال les commentaires كيسبوا في البوليسي. مجتمع غادي مقلوب، كيسبوا في البوليسي، علاش حبسوا، لا كان يخليه يمشي، لا هو جابها في راسو، لا مكلخ البوليسي. اواه راه الدولة هي اللي غتصنع المجتمع، تطبق القوانين بالصرامه. اسمح لي ما كنهربش، انا براسي عندي موتور، ملي كيشير لي بوليسي يجي لهنا كتكون ديال ال casque وداك الشيء، وقف، كتوقف على الوريقات، ما عمر البوليسي تعدى عليا، ما عمرو غيتعدى عليك. ارى الوراق كيكونوا وراقك مقادين زيد. الى مرة واحدة، انا نقول لكم مرة واحدة في حياتي اللي قيد لي procès وغير مؤخرا على واحد الاسبقيه ديال اليمين كان فيها جدل، لان الاخر خلاني ندوز، انا دز قال لك لا، ولكن راه الاخر وقف، ماشي مشكل، خلصت داكشي اللي عليا وزدت في حالاتي، عادي عادي جدا. علاش حنا الدولة كتساهل مع بحال هذا التصرف؟